السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قناة لوندا ديزاد راح فيكم، ماذا بكم تخلونا like. موضوع شائك شوية، مهم جدا. حبيت فقط نوصل رسالة تحياتي الناس الغربة، dédicace كامل الناس الغربة في كامل العالم وين ما كانوا، وايضا تحياتي لولاد وبنات البلاد الحرار، البنات ولاد البلاد les vrais، الناس الملاح الطيبين اللي قلبهم كبير وواسع، والناس اللي فاهمين. وانا ايضا نهضر مع العقول الراقية. Voilà، donc بالنسبة الموضوع نتاعنا هو المهاجر. Je suis pas étrangère، ما نكذبش عليكم، ما نحسش روحي مغتربه، نحس الغربة غير في الاعياد الدينية، parce que كبرت في البلاد. نحس بالغربة كي نتفكر باللي والديا راهم في البلاد، راهم في الجزائر، وانا راني كاين بحر بيناتنا، بصح هذه ارض ربي، والحمد لله. نطلب لهم الصحة والهنا وبركة في الصحة ان شاء الله وطولة العمر، ونتلاقى بهم كل ما نتسنى ليا الفرصة ان شاء الله حسب الظروف عند والديا نشوفهم في البلاد. ايضا la famille، bien sûr، le lien familial، bien sûr، الرابط العائلي الاسري، صله الرحم، bien sûr، bien évidemment، والبلاد bien sûr نحبوها، ولادنا في قلبنا، bien كل واحد يفتخر باصله. انا نقولها ونعاودها، je suis fière d'être algérienne، نفتخر باصلي وفصلي، و voilà، 1 2 3، viva l'Algérie، وتحيا بلادي وولاد بنات بلادي، bien sûr في القمه وفي العلالي، ودائما دائما الواحد يفتخر باصله وفصله، باصله وفصله، ça c'est très important. بصح كاينه حاجة حبيت نهضر عليها، هذا بيا الفكرة توصل. كاين بعض التعليقات، كاين بعض الفيديوهات على مواقع التواصل مع السوشيال ميديا، راهم بزاف يتنمروا، ورانا نشوف واحد النوع نتاع العنصرية والنوع نتاع السخرية على الزماقره او على ولاد وبنات البلاد، على المغتربين، على المهاجرين. هذاك النوع نتاع العنصرية والسخرية ما عجبنيش، لخاطرش كاين واحد الناس راهم يتهجموا ويسخروا، راهم الناس راهم يتمسخروا و شغل يعايروا بطريقة غير مباشرة في اللهجة نتاع les immigrés ولا ولاد les immigrés، يعني اللي كابرين هنا ويهضروا شغل عربية مكسره، شغل الدارجة يهضروها مكسره. Moi au moins eux ils arrivent à parler، ils arrivent à comprendre، au moins هما يفهموا و يهضروا. بصح ما لازمش واحد يضحك، على خاطرش هادو les immigrés راكم تشوفوا فيهم les jeunes، سواء بنات ولا ذكورة، راهم متربيين ومتخلقين، راهم هما يجروا الصفوف الاولى في الجوامع، في المساجد، تلقاهم دائما لاحقين وواصلين، ويخافوا تفوت عليهم الجمعة وهما الاولين في الصف. يعني هما يحبوا. انا واحد وليدي عنده 14 سنة الله يبارك، وما تفوتيش في صلاة الجمعة هو الاول يجري يلبس الجلابه تاعو. Chaque vendredi pour lui c'est un jour très important، يروح يدير فيه la prière نتاعو وي pratique la prière ويصلي ويخاف ربي والصيام. ولادي الحمد لله يصوموا، وحنا كامل الحمد لله شايدين في ديننا. Donc المهاجر ماهوش كافر، و les immigrés ماهمش كفار، وما همش الناس اللي نكروا البلاد. هذيك يحبوا يشوهوا صورة المهاجر، نقول لهم باللي الله يهديكم. المهاجر هو اللي اختار الارض اللي يعيش فيها، وهذيك الارض ارض ربي سبحانه. خمم الانسان باللي هذاك المهاجر لما يروح يعيش في بلادات الناس يغترب، هذا الانسان راه يجاهد. حاجة الاولى راه شايد في دينه، راه يجاهد، راه ايضا ربما يحاول انه يدخل الناس واحد اخرين في الدين. هذا الانسان راه يغامر، يعني مغامرة، c'est une aventure، ي risquer. Des gens courageux، هادو الناس شجاع، لاخاطش اختاروا انهم يعيشوا في بلادات الناس. Vivre dans un autre pays c'est un combat، هو معركة وايضا جهاد، هو معركة واجتهاد و bien sûr معركه. والانسان يقول لك علاش يهضروا بالفرنسي في الجزائر ولا في بلاصة واحدة اخرى في افريقيا او في بلاد اخرى، يقول لك pourquoi vous parlez avec vos enfants en français؟ علموهم وهضروا معاهم باللغة العربيه. صح، اصلك وولادنا على كل حال راهم يهضروا العربية ويفهموها، الحمد لله، وراهم ي pratiquent الاسلام الحمد لله، يسيو كيفاش يصلوا ويصوموا ويديروا يعني واش يقدروا. كاين شي ناس يقول لك ما تهضروش مع ولادكم. انا تفاجات، sincèrement تفاجات وتشوكيت، parce que sincèrement j'ai vu et j'ai aperçu et j'ai remarqué qu'il y a certaines personnes qui vivent bien en Algérie يقولوا لي ما تهضريش مع ولادك en français، comme quoi ils veulent m'empêcher de parler avec mes enfants، mes propres enfants، en français، alors que mes français portent la nationalité française، جنسية فرنسية، وزايدين هنايا وكابرين هنا وقاريين هنا ومندمجين هنا وحياتهم هنا. donc يجي يقول لك واحد، يقولوا لك بلي voilà، y a certaines personnes، ما نجمعش، يعني واحد الفئة تجي يقولوا لك، واحد الناس يقولوا لك ما تهضريش مع ولادك en français، وتشوفيهم هما بروحهم يهضروا مع ولادهم ils essayent déjà à peine qu'ils arrivent déjà à parler. donc يسيو يهضروا مع ولادهم en français ويقولوا لك، يمنعوك نتيا تهضري مع ولادك بالفرنسي. نقول لهم باللي اللي يمنع غير اللي غير، اللي يمنعك غير اللي غير منك. donc حنا ما راناش نزوخو كي نجو نهضروا بالفرنسي en Algérie مع ولادنا، c'est une habitude، هي ولف. حنا رانا عايشين هنا مع القور، في وسط القور، راهم ولادنا يقراو وانا نخدموا مع القور، رانا عايشين جيراننا كامل في وسط القور. تخرجي برا تتلاقاي مع القور، تقولي bonjour bonjour، c'est normal. تروحي la mairie تهضري en français، c'est tout à fait normal. يجي يقولوا لك ما تهضريش مع ولادك بالفرنسي. انت شكونك باش تمنعيني باش انا نهضر مع ولادي بالفرنسي؟ نهضر اليوم وغدوه وغير غدوه وما كما دخلك. نعرف اللي يمنع غير لي غير، puisque انا personnellement عن التجربة يعني الشخصية اللي لاحظت انه اللي يقول لك ما تهضريش مع ولادك بالفرنسي ولا ما تهضريش بالفرنسي، تلقاه هو بروحه يهضر، يحاول là soi-disant il essaye يهضر en français مع ولادو ولا مع شغل. je ne comprends rien du tout. هذا نفاق ولا غيره ولا je sais pas. شكون اللي راه يزوخ هنايا؟ انت اللي راك عايش في البلاد وراك زعما تسيي soi-disant تهدر مع اللي اصلا rien à voir بالفرنسي. زعما انايا الا هضرت بالفرنسي وجا واحد يقول لي ما تهضريش، نعرفو بلي غير tout simplement، وبلي ما عجبوش الحال parce que ما حملهاش. هذه هي، نكوبو هنا، voilà، هذه هي. donc المهاجر عنده قيمته وعنده راه قدره وقدره عالي. كاين بزاف اللي كي يكونوا جايين les immigrés، حاشاكم وحاشا قدركم، يقول لك راهم جايين les immigrés. نقول لكم عيب عليكم، حشومه، franchement c'est la honte، عيب وعار تقولوا على les immigrés les immigrés. في ظهرهم يقولوا ام جاو les immigrés، وهما كما يقول لك الواحد اللي يقول ام جاي les immigrés، نقول لك نواجهك، نقول لك الا ما لحقتش العنب تقول عليه قارص، parce que ماشي وجهك. c'est pour ça que هذيك المقت نتاع الغيرة والغل والحسد هي اللي تخليك الغيرة تهدر. تم les immigrés، حاشاكم حاشاكم. عباك وشكون les immigrés؟ هما طيور المهاجره. حنا شبهونا للطيور المهاجره حنا، parce que عندنا capable، حنا عندنا la capacité، عندنا الامكانية حنا parce que عشنا في بلادات الناس تعيطونا les immigrés وتضحك، واحد يضحك لك في وجهك ويقطع فيك مور ظهرك. هذا هو الانسان اللي واعر. حنا les immigrés تعيطونا les immigrés. نقولكم ربي خير، هذه فقط اللي نقولها. وعيب، franchement عيب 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 كبير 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 يعيطوا les immigrés، يقولوا لهم جاو les immigrés ولا les immigrés. نقول في الوجه يعني حاشاكم، جاكش واحد خرا لكم في الطبسي ولا كلا لكم في الطبسي تاعكم باش نتوما تقولوا لهم les immigrés، حاشاكم وحشا قدركم، الناس اللي ما تستاهلش. انا نقولها directe، لا تقولوا immigrés، est-ce que جاو خراو لكم في الطبسي، حاشاكم وحاشا قدركم. mais لازمش الانسان يبقى يحشم، لازم الانسان يليق يغسل وجهه ويقابل، parce que الناس ما بقاش تحشم. donc انا ما تحشمش مني ما نحشمش منك، c'est déjà. هذه هي. اللي راك تعاير ولا تعايروا les immigrés، est-ce que les immigrés هادو جاو خراو لكم في الطبسي تاعكم؟ est-ce que جا هذا، est-ce que هذا l'immigré جا خرا عندك؟ est-ce que هذا l'immigré جا خرا لك في الطبسي؟ نقول انا تان بلي ال immigrés او الزماكرا c'est pas des papas Noël ولا des mères Noël. ما عندناش بوتيكا، حنا ماناش بوتيك وماناش نفرشو ونتغطاو بالدراهم، حنا قيسنا قيس روحنا. donc الواحد ما يطمعش، وخلو الناس تعيش وخلو الناس دير التاويل، هذه هي. Voilà، donc الواحد لازم يكون يفهم. واحد لا قدر il offre، OK، بصح الواحد الا ما يقدرش الواحد يعني يفوت الحساب تاعو. كاين وحده une immigrée، كاين وحده ميغريه حكات معايا، قالت لي بلي كاين une partie de sa famille، قالت لك يدومونديو غير la marque. قالت لي انا لولادي ما صبتهاش نصيبها لهم ليهم. قالت لي franchement il faut arrêter quand même، الواحد لازم يكون فاهم. انا كاين صوالح ما نقدرش نشريهم لولادي، كيفاش انا نشريهم لك ليك؟ donc الواحد يكون عاقل، وانا ما نقدرش نشري لك la marque puisque انا قيسي قيس روحي، واللي راه في الغربة راه قيسو قيس روحو. donc الانسان ماهوش يلقى فيهم في الارض، واحد راه يتعب و voilà. donc الا انا حبت خاطر حبيت نهدي لك، OK، الله يبارك، بصح الا كان الواحد بالغمزه يفهم. كاين بزاف اللي يعايروا les immigrés ويقولوا عليهم بلي مشحاحين وبخلاء وبلي محيفين، comme quoi زعما انا نقول بلي ماشي كامل، والواحد لازم يفهم، الواحد لازم يفهم باللي كاين ظروف. هذا المهاجر راهو يخلص الواي الكراء، راهو يخلص تريسيتي الكهرباء، راهو يخلص الماء، les factures هادو كامل، راهو يخلص او يشري المواد الغذائيه، هي plein de bouches à nourrir، عند ولادو باش يوكلهم ويشربهم ويلبسهم. وخلينا من هذيك ال shopping، اللبسه من الصباط يطلع. وايضا كذلك bien sûr اللي عنده ال véhicule، الغازوال راه غالي، كلش غالي، المواد الغذائية غلات، وحتى مواد التنظيف كما قلت لكم، les produits ménagers، كلش غلا. حتى حنا l'ascenseur هنا نخلصوا عليها ماشي باطل، وثان même كلش ايضا نخلصوا عليه، نخلصوا على la porte automatique اللي تفتح automatiquement، la sécurité ثان، نخلصوا على l'interphone، نخلصوا على كلش، ماناش عايشين باطل. est-ce que هادو اللي كراهم يقول لك حنا بخلاء ولا هما بخلاء ولا على les immigrés en général بخلاء، est-ce que هادو اللي راهم يهضروا غير يهضروا باش يهضروا، est-ce que راهم يخلصوا معنا ال loyer؟ Est-ce que راهم يمدوا لنا؟ Est-ce que راهم يعاونونا؟ Est-ce que راهم يبعثوا لنا؟ Est-ce que هادو اللي راهم يهضروا، est-ce que راهم يخلصوا معنا ال loyer؟ Est-ce que راهم يوكلونا ويشربونا؟ Est-ce que راهم يعاونونا؟ Est-ce que راهم يكسيونا في ولادنا؟ واش من الخير اللي داروه فينا؟ يا يلا قولوا لنا واش من الخير اللي داروه فينا. وكان ماشي دراهمنا ما تسال عليا ما نسال عليك، ويكثر خيرك ويرحم والديك. انا نهضرها في الوجه، ما بقى ما يتخبى، ويعني كيما نقول لك وجهي مغسول. انا l'immigré، انا المهاجر، تعيط لي من البلاد، OK، باش تسقسي عليا، ولا كش واحد يسقسي عليا، OK، مش واش راكي لاباس الحمد لله، ولا باش واحد ما يسقسيش عليا كامل، يسقسي عليا يقول لي نكوموندي جيبي لي عفسه، جيبيها لي، ولا ما يعيطليش كامل، عيط لي ما يعيطليش كامل عام وعيط لي غير باش يقول لي نحتاج حاجة جيبيها لي. سما انت راك تحوس على صلاح، انت راك تحوس على صلاحك، تحوس على l'intérêt. سما انت انسان، نتوما ان زعما هذاك الاشخاص معناتها ماديين، معناتها matérialistes، ماهوش يبغوك نتيا parce que يحوسوا عليك نتيا. هادو الناس ما راهم يحوسوا على المادة الملموس. Donc انا على بالكم واحد ثاني يشكر في البلاد يقول لك كاين كل خير في البلاد، وكاين كل خير في البلاد، مالا كل واحد يحك جيبو ويصرف على روحو، كل واحد راه لاباس عليه، رانا كامل بوليداتنا ورانا كامل حابين نديرو التاويل. Donc حنا تاني نزيرو الحزامه، وكل واحد ربي يعاونو، كل واحد ربي يسهل عليه. المهاجر هذا او l'immigré هذا كي يجي للبلاد ما راهوش جاي باش يطلب. هذا المهاجر ماهوش مليوح، ماهوش مقطوع من شجره. هذا المهاجر عنده عائله، عنده la famille. هذا المهاجر راهو جاي surtout على باباه ويماه. هذا المهاجر راهو جاي يشوف باباه ويماه، راهو جاي يشوف الوالدين، راهو تان يشوف بلادو، بلادو اللي هو اصله، اللي هو ينتمي اليه. هذا الانسان راهو جاي parce que راهو حاب يجي، parce que راهو حاب يدير العطلة نتاعو في بلادو. كان قادر هذا الانسان يروح يتغرب، قادر هذا الانسان هو المهاجر هذا و l'immigré هذا يدي ولادو يروح un autre pays يحوس. عادي، ما كاش واحد فينا ما يقدرش يروح كاش بلاد واحدة اخرى ويحوس فيها. On est tous capables نروحو لولادنا ونديرو vacances dans un autre pays. Mais حنا لا، خيرنا واخترنا نحبو نروحو par exemple لبلادنا. دوك ربي يقدرنا وربي ان شاء الله يوفقنا وربي يسهل لنا ويسر لنا امورنا، على خاطرش كلش ولا غالي، والصردي اللي يقدر له والفهم يفهم بالغمزه. Voilà، donc انا ما رانيش فاتحة جمعية نتاع ال bénévoles، ما رانيش فاتحة جمعية نتاع، ما رانيش كافيه روحي، راني قيسي قيس روحي، عندي وليداتي. Donc مش نهضر على روحي، راني نهضر باسم كل الجاليات الجزائريه. وكاين اللي يقول لك باللي واحد المهاجر راه قيسي قيس روحو، بصح عايش بقدرو، عايش بقدرو. و صح قادر الانسان يعيش هنا bien et tout، بصح يخدم ويتعب. والاولين اللي يستاهلوا نديروا فيهم الخير هما الولادنا، هما الاولين، parce que حنا ما جبناهمش باش نتمردوا. وواحد ما على بالو بولادك، لو كان واحد ما يبكيش على ولادو واحد ما راح يبكي له عليهم، هذه حاجة باينه. وواحد ما راح يبكي علينا من غير ولادنا، هما اللي كنا قدام راسنا، هما اللي نلقاوهم وقت الشده. Finalement حبيت نقول ثان باللي الناس في البلاد كاين ناس ما شاء الله، كاين ناس اللي يفرحوا بينا يديرونا فوق راسهم. هذوك الناس مساكن كي يشوفوهم يفرحوا بينا ويديرونا فوق راسهم ويقيمونا ويقادرونا ويكالكوليونا ويديروا لنا الحساب، يقول لك راهم يشيتوا للزماكره. هذه العقلية لازم ينحوها. واش من العقلية اللي نحوها؟ تاع ال immigré ولا الميغريه كي يجوا الزماكره، وكاين واحد زعما يكون فاهم، انسان متربي، يكونوا متربيين ويقادروا هادو الزماكره ويحط لهم par exemple القهوه، يحط لهم الكاطو. واعيب الواحد كي ينوض immigré يجي زعما ينوض الصباح يلقى ما يلقى الطابله فارغة صحراء، يلقى القهوة باردة، يلقى ما كان لا كاطو لا والو. Franchement c'est la honte، عيب كبير كبير. Parce que انا جيت ضيفه من حقي، يعني لو كنت تفرح بيا صح، تروحي وحدي والطابله صحراء والقهوة باردة وما كاش كاع قهوة وقيس نص كاس والكاطو ما كاش، ما فرحتش بيا، ما قيمتني، ما كبرت بيا، انا يتسمى والو. هذه هي، انا نقيم انا ال niveau تاع القدر. هذه هي، حنا ما رانا الواحد راه يميز وراه يشوف وراه يعرف، ماناش ولاد البارح، رانا نعرفو، مانا كامل كبار و vaccinés ورانا نشوفو نعرفو ونميزو. واحد الناس كيشوفوا واحد يكبر به زعما يكبروا واحد زعما السماكره، كي تشوف واحد يكبر بالسماكره وكلش ويقادرهم يقول لك راه يشيت لهم، قول لهم هذيك non، c'est vraiment عيب واش راهم يهضروا، parce que هذاك اللي يقيمهم ماهوش يشيت لهم، بالعكس راه يكبر بهم، داير لهم قيمه، parce que هو انسان فاهم على بالو باللي ضيف ضيف. لو كان انسان واعي وفاهم على بالو باللي ضيف ضيف لو كان تجي الشتا وزيد الصيف. Donc هذا الانسان يكبر بهم. على بالكم باللي المهاجر قلبه كبير، كيما تكبري به يكبر بك، كيما ما تحسبيش ما يحسبكش. والحديد قياس. صحاب كي يروحوا الزماكره، صحاب les Algériens، كاين certaines personnes انا يضحكوني ويغيظوني و même temps، يبقاو يمعنوا ويضربوا في ها زعما شغل يمعنوا للزماكره، وال immigré مسكين يدي في وذنو واحد الصوالح واحد الكلام شغل تاع ما هذيك تاع قد ما الاورو يسوى الدينار يشريه، و تخطف ودنك وين تسمعي لي خري. عيب كبير، surtout واحد كيكون هو en personne immigré ويسمع هذه الهضره، شغل تخطف ودنه ويسمعها، شغل على بالو بلي راهي عليه وعلى جماعته. Ça c'est la honte، franchement c'est la vraie honte، c'est la honte، عيب. Oui، ال immigré اللي يقول لك زعما واش جبتي، واش جبتي، واش جبتي، واش جبتي، ça c'est ما نهضرش خير. ما تسقسينيش واش جبت، واش جبت، est-ce que ما فهمتش واش جبتي. C'est vraiment grave، c'est vraiment bizarre. واش جبتي، واش جبتي، واش جبت، واش جبتي، OK، واش جبت؟ خليني انا نقول لك واش جبت. واش جبتي؟ فما جبت والو، جبت غير ساكي وقشي وحوايجي وحوايج ولادي، هذا واش جبت. ما تسقسينيش واش جبتي. ما جيت باش نجيب، جيت باش نشوف والديا، باش نشوف بلادي و la famille، وجيت باش نريح وندير un séjour vacances. ما تسقسينيش واش جبتي، parce que كي تسمى انا جيت باش نجيب. ما تسقسينيش واش جبتي. العنصرية كاينه حتى في البلاد، كي يجوا les immigrés كاين اللي يتعنصروا عليهم، يتنمروا عليهم، وهذا غير مقبول، على خاطرش ال immigré او المهاجر كي يجي للبلاد كاين هذيك تاع الحقره بالعين، و franchement. شغل يشوفوا فيه كائن فضائي، شغل un extraterrestre، ما باش منين طاح، شغل واحد ما. donc ديروا في بالكم باللي هذا l'immigré اللي جا للبلاد يعرف بلي مليح بلادو، يعرف مليح مليح بلادو، surtout اللي كبر فيها، ويعرف ال système و les vices نتاعكم، يعرف ال système و les vices نتاع parce que كبر فيها. donc واللي فهم يضربها بغمزه. كاين وين l'immigré كي يجي يروح مسكين باش يقضي ولا باش يشري، كي يشوفوه هذوك اللي يبيعوا، يشوفوه بلي جا من الخارج، سواء من اسبانيا ولا من طاليان ولا من الامريكان ولا من الالمان ولا من فرنسا ولا la Belgique، ولا يزيدوا له، يقولوا لا كان تسوى 20000 تولي 40000. وهذه انا هذه العفسة شفتها في، donc حبيت نفيق les immigrés، ما تهضروش بالفرنسي ولا باللغة اجنبية اخرى ولا بالالمانيه ولا بالاسبانيوليه. كي تروحوا تشرو تهضروا باللغة نتاعكم، بالعربيه، sinon ما تدوش ولادكم، على خاطرش الا كانت حاجة 20000 يرجعوا لكم 80000. j'espère que ال message وصل. الناس ماهمش راقدين على ودنيهم. l'immigré ماهوش بهلول، ماهوش غبي وماهوش مهبول وماهوش، راهو بعقلو، راهو بقدرو، ومسؤول ويعرف شنو يحط رجليه ويعرف واش راهو يدير، وين رايح، منين جا. donc حنا on n'oublie jamais d'où on vient، حنا عمرنا ما ننسى ولا ننكرو منين جينا. اصلنا ونفتخروا باصلنا وجزائريتنا، وكل واحد يفتخر باصله وبلاده. voilà، donc تحياتي للناس اللي ما يحولوش، الناس اللي ذهب معير، اللي ما تزول ما تحول، نحييهم من هذا المنبر. نحيي كامل الناس اللي ما يبدلوش الفيستا، والناس اللي ما يحقروش بالعين، والناس اللي قلبهم ابيض، والناس اللي قلبهم كبير، والناس اللي تفهم، والناس اللي موالين العقل الكبير. voilà، donc انا نحيي كامل هذو الناس، الناس المحترمين. نقول لهم heureusement، مزية لسه الدنيا بخير، مزية كاين ناس تفهم، ناس محترمه، ناس تقادر، ناس تعرف للهمه والشان، وتعرف ثان للقعده، وتعرف ثان كيفاش تقيم وكيفاش تقادر وكيفاش تكبر بالضيف وترحب به. نعاود ونكرر، الناس اللي تعرف كيفاش ترحب به، surtout الصباح كي الواحد ينوض ويلقى دعوه صحراء والقهوة قريب. ما انا franchement انا شخصيا لو كان كش واحد يجي لعندي، محال ومستحيل انه الضيف هو اللي ينوض يطيب القهوة الروح، وهذه ما كاش منها كامل. donc الضيف انا كي يجي عندي، surtout نهارات الاولين، من المفروض انه انسان يكبر بهذاك الانسان ويطيب له القهوه. كي ينوض الانسان يلقى القهوة سخونة ويلقى الكاطو، الله الله، كلش ما شاء الله. donc ماشي الانسان كي ينوض، franchement ça reste grave malheureusement، يدي الانسان بصورة عيانه. mais bon، surtout c'est la première image qui frappe. voilà، هذه هي. donc كاين ناس اللي تعرف للترحيب، شفنا ناس اللي تعرف للترحيب وتعرف تكرم الضيف، والناس اللي كما نعاودها ونقولها، اللي الناس كما نقولها ونعاودها بالغمزه تفهم. voilà، donc خليتكم في الامان و 1 2 3 viva l'Algérie، ويحيى ولاد بنات البلاد الحرار الحرين، bien sûr الناس اللي تفهم، الناس اللي تقمن في الهضرة والناس اللي ما يحقروش. انا ضد الحقارين، ضد bien sûr الناس اللي ضد الطماعين وضد الناس اللي استغلاليين. انا نحب الانسان اللي يكون متواضع وبسيط، والانسان اللي يكون يمشي بنيته، والناس اللي تاع الحيلة ونتاع الخداع ونتاع الغدر ونتاع الاخر، انا هذوك الناس ما نبغيهمش. انا نبغي الناس اللي يمشوا قباله، يلبسوا سواسوا، يمشوا direct، الناس اللي في قلبها على لسانها، الناس اللي تهدر، الناس اللي voilà. ما نحبش المنافقين، ما نحبش les zigzags هاك وهاك. والله يخلينا على نيتنا، بصح الله يفيقنا، ما يخليناش على نيتنا دائما راقدين على وذنينا. الله مع الناس اللي حيليين، ربي ان شاء الله يفيقنا، فطنا ويفيقنا. هذه هي. donc خليتكم في الامان ان شاء الله، وتحياتي الناس كامل الزينين، الناس اللي ذهب ما يحولوش، والناس اللي حديد راشي مصدين نقول لهم بعدوا منهم. نصيحة les immigrés، كي تشوف واحد ما يقيمكمش ولا ما يكبرش بكم، انتم مثلا ما راح لكمش. donc جيتوا باش ديروا vacances، ديروا vacances تاعكم وخلاص. وما اللي بنى لك، اللي بغاك ما يبغينا ما يبني لك، اللي بغاك ما يبني لك قبر، اللي بغاك ما يبني لك قصر، واللي كرهك ما يبني لك قبر. donc اللي بغاك ما يبني لك قصر، واللي كرهك ما يبني لك قبر. هذه هي. و voilà، donc واش نقول لكم، خليتكم في الامان والى اللقاء. خلوا لي في ال commentaire، خلوا لي رايكم في ال commentaire نتوما bien sûr، وشاركونا وتفاعلوا معنا على هذا الموضوع. واش رايكم؟ ما تنسوناش ب like، وشكرا على المشاهده. وماذا بيا نقرا ونلقى تعاليق نتاعكم في les commentaires، ارائكم، شاركونا وايضا تجاربكم لما لا. وتحياتي لكل مهاجر ومهاجره في كل ديار الغربه، ولا راكم رايحين نقول لكم bon voyage، bon séjour، تروحوا تولوا بالخير، تروحوا تولوا بالسلامة ان شاء الله، طريق السلامة و bon voyage. Voilà، et profitez de vos vacances. هذه هي واش نقول لكم، خليتكم في الامان والى اللقاء. كنتم في قناة لوندا دي زد. Bye.